السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نديرو بمناسبة المولد النبوي الشريف، غادي نديرو تقنتة ان شاء الله. انا غادي نديرها على زوج انواع. هنايا راني نحمص في السميد، سميد متوسط، ونحمص فيه خليه حتى يدي هذاك اللون الذهبي. ولا راني نحمص في السميد على حساب. شوفوا انا اخر وحده راني ندير في التقنته، هي الحقيقة زعما الدقيقة التالية قلت ندير لهم، قالك ديري لنا تقنته ديري لنا، انا ما كنتش باغية ندير، سمع علينا. راني نوجد لهم ندير لهم تقنته. دوك ندير تقنته تاع السميد هي الاولى، ومن بعد نشوف شنو نزيد لهم. هاهي لهنايا راهي تحمصت معايا حتى تدي هذا اللون الذهبي. هنايا دوك نقلعها ونزيد الكمية الاخرى بعد النار. هنايا راني درت كاس تاع الزيت، كاس دهان، غادي نخليه يذوب غاية، بعد نزيدو له كاس تاع الحسن تاني كيحمى، وبعد نديرو له السميد اللي قليناه. هنا غادي نزيدو الحسن كاس تانيك، ودوك نديرو السميد ونخلطو على حسب. غادي نديرها انايا كيما نقول تاع بكري، ما درت فيها لا كاوكاو ولا جلجلان لا حتى حاجة، غادي نديرها غير هكا دهان سميد وصاي. هيا لهنايا راني درت السميد، هاي تجي طرية. نزيد لها شوية قرفه وشوية حرور باش تجي شوية حارة، وشوية ملح باش تدينا الضوء. هيا لهنايا جات مليحة، انا درت غير شوية غير على اليوم، وراني مخليه الاخرين من نسحق نعاود ندير. دوك نديرها في الصحن التقديم. هنايا درت في الاول درت السميد غير وحده، درت لها الدهان والحسل، ودرتها في طبق التقديم. والزاوج السميد انني دايرة الشعب من درت الشعب بزاف سميد قليته ودرته، ودروك راني دايرة، ودوك ندير له شوية دهان والعسل ونديرها في صحن التقديم. هنا راني دايرة كاوكاو، شوية كاوكاو مع جلجلان، قليتهم وحمصتهم وطحنتهم. دوك ندير لهم شوية تاع دهان وزد العسل. هنا زدت لها شوية ملح باش تعدل لنا الكو، وزدت لها قرفه معاها، ودروك راني ندير في الزيت وكذا حتى اللي تولينا مليحة شاده روحها باش ما تجيناش ناشفة. ونزيد ودوك نوريكم الصحن التقديم. هنايا غادي نزين بهذه تاع مولد النبوي الشريف، باش ما درت لها مغارف، باش دوك ندير لها فوقها في قرفه ونزينها. صحة مولودكم وكل عام وانتم بخير، وينعاد علينا ان شاء الله كل عام ونكونوا بخير والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.